بسم الله. عارف النهارده هنعملوا حاجه جديده، هنشجعوا الناس وهم بيتمرنوا من غير ما يعرفوا، بمعنى هنخشوا على اي حد بيتمرن صح نشجعوه، بس النهارده مش هشجعه لوحدي، هشجعه انا واشرف. حبيب جاهز؟ قلبي جاهز. ومؤمن جاهز. هو جاهز. يلا بينا. وحميدو كمان هيخش معانا يا جماعه، حميدو بيحب في التليفون. انت عايزني اشجع معاكم؟ اه ماشي، يلا بينا. كلم حد. يا قلبي استنى بس هصور فيديو. طيب انت تعرف حميد؟ انا وهو بنكلم بعض اصلا. هنخش على حد. الراجل ده والله العظيم جامد، والله العظيم جامد. شد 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 شد. عايش عايش. شد شد. جميل. عايش احلى. عايش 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 بيلعب عايش. صح. حاجه هزيته يا جدعان ولا نفس الوزن؟ والله الراجل ده يا جماعه مثال للراجل المتجوز اللي لسه بينزل جيم. بس كده. هات حمو بيلعب، ورينا كده القطنيه. انزل بقى. يلا ورينا. اتفرج على حمو بيلعب قطنيه. بلعب. قول لي ايه رايك في التناشط؟ الله ينور. تقييم. شد شد شد. الخلفيه شغاله ما شاء الله. لا ده اهم حاجه الابتسامه. جامد برضه. ايوه اديله. يلا تعالوا نشوف اللي بعده. ما شاء الله. عايش يلا بينا. شد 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 شد. عايش عاش دي عايش. يلا ها. عاش ما شاء الله. النزوله جميله. عايش يا وحش. معاك تعال خش عليه. ارنولد ده ما شاء الله. عاش. يلا بينا. بسم الله. عاش ما شاء الله. عايش. شد واحده كمان. جميل. ارنولد القادم. ارنولد القادم. دي قهوه ايه ودي قهوه ايه؟ ايوه لو جاوبت صح ها هحاسبك. دي قهوه تركي تمام. ودي قهوه تركي. عايش. عاش. ادي اول واحده. فين الساده وفين المظبوط؟ لا ما ايه هتجاوب صح؟ لا انا ممكن اقول لك حاجه غلط من نظره كده من نظرة. صاحبي دي الساده. ايه ده انت طلعت زي الفل بجد. تعال ليا بقى. العب رجلها تاني. انا عارف تريح. ها يلا شد. ها. عايش. يلا بينا. 2 ثلاثة. ايه رايك يا كابتن مؤمن؟ جامد كان احلى وهو بيريح. 2 عايش. شد ده بقى مثال للراجل السنجل. عايش. سنجل نور. ركبه ضايعه. اهو بيلعب اهو. كان بيخلع. كان بيخلع اهو. عاش. عايش. جامد. عايش. شد اثبت اثبت. لا ده اثبت. ما شاء الله. لا شغال. تحت. يلا تاني اهو يا جماعه التثبيت. اشجع كابتن مؤمن اللي بعد. ده التيست. عايش ما شاء الله. يلا دبدب. خش تعالى شجعه تاني. ايه ده؟ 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 الراجل ده ما شاء الله عليه. ارنولد القادم زي ما قلت له. مش هنعرف نحط القهوه مان. دور عليك يا وحش عشان نشجعوك مع اشرف يلا بينا. كابتن مؤمن.